अल्हम्दुलिल्लाह الذي نزل على عبده الفرقان ليكون للعالمين نذيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إنه كان بعباده خبيرا بصيرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصى أمين السماء جبرائيل عليه الصلاة والسلام أمين الأرض محمد صلى الله عليه وسلم 5 وصايا. روى الحاكم في مستدركه من حديث سهل بن سعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبرائيل عليه الصلاة والسلام فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيام بالليل، وعزه استغناه عن الناس. وأما الوصية الثانية: يا عباد الله، وأحبب من شئت فإنك مفارقه. هذه الدنيا لقاء وفراق، وطن نفسك واستعد للفراق والانتقال من دار إلى دار. واعلموا أن بعض المحبات قد تنقلب إلى عداوة يوم القيامة. قال رب جل وعلا: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتنا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. لذلك في الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: تصاحب إلا مؤمن، ولا يأكل طعامك إلا تقي. ما أجمل المحبة في الله، وما أجمل العطاء في الله، وما أجمل البذل في الله، وما أجمل الاجتماع في الله. عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارق. الوصية الثالثة: يا عباد الله، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، فيا من تعمل الصالحات أبشر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين، ويا من تعمل السيئات لا تختر إن ربك لبالمرصاد، كل شيء مسجل ومكتوب، السر والعلن، السكنات والحركات، كما قال الله تعالى: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وفي الحديث القدسي قال الله تعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيها لكم يوم القيامة، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. عباد الله، فأعمارنا صفحات نتويها يوما بعد يوم نستر فيها أعمالنا من خير أو شر، وكل ذلك يكتب ثم تأتي آخر الصفحات ليختم للعبد على ما عاش عليه. من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه يوم القيامة. عباد الله، فهذا الكتاب أنت الذي كتبته، ستقرأه أنت بنفسك يوم القيامة، وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. عباد الله، ماذا تحب أن ترى في ذلك الكتاب الذي كتبته؟ أتحب أن ترى فيه أغاني ومسلسلات ورقص وغناء وربا وزنا وفواحش ومنكرات
ظلم غيبة نميمة أم أنك تريد أن ترى كتابك فيه ما يبين به وجهك في ذلك اليوم العظيم؟ فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله قد أحصى كل شيء عددا ولم يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. نعم يا عبد الله، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله العلي الكبير المتعالي عن الشبيه نظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدير، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أولي المنافع والفضل الكبير. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه وزواجره، وتوبوا إليه لعلكم تفلحون، ومروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن يعم البلاء ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله أمركم في محكم تنزيله بالصلاة والسلام على رسوله، فقال إعلان لقدر النبي وتعظيما: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أولي كل فضل جليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن أمي نبيك حمزة والعباس، وعن سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وعن أمهما فاطمة الزهراء، وعن زوجات نبيك الطاهرات وأمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا العظيم يذكركم، واشكروا على نعمته يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صووا صفوفكم. Safi Sidi Kalim, please say to yourself: Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان
الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر.